زين هم شو يريدون من عندنا يعني بالأخير؟ يتدوخ الشغلة يعني شو يريدون؟ يعني المراجع الآن شنو اللي يريدونه بالأخير؟ يعني شنو ما أعرف. المراجع يريدون أن يحكموا الناس. ليش ما يريدون أهل البيت عليهم السلام؟ هذا يعني اللي أقول ليش ما يريدون؟ يعني هذا الكلام هسه يريدون أهل البيت بحسب قوالبهم، هم صنعوا لأهل البيت قوالب. المؤسسة الدينية، أنا لا أقول إنها لا تريد أهل البيت، المؤسسة الدينية الشيعية الرسمية تريد أهل البيت بحسب قوالبها. ولذا حين يأتي الإمام الحجة كثير منهم ماذا يقولون له؟ أنه ارجع فإن دين جدك في خير. لماذا؟ لأن قوالبهم هكذا تقول. طبعا البقية سيقولون أسوأ من هذا الكلام. أنا لما قلت إن أكثرهم يقولون لا يعني أن الباقين سيقولون خيرا، الباقون سيقولون أسوأ من هذا الكلام. هؤلاء أخيارهم يقولون هذا الكلام، يقولون له ارجع، وإلا البقية سيقولون له إنا قد جربناكم وما وجدنا فيكم خيرا. لكن الأكثر سيقولون للإمام ارجع فإن دين جدك على خير أو في خير. هذا بحسب قوالبهم، فهم يريدون الإمام أن يخرج بحسب ما هم يريدون، وأن يرجع بحسب ما هم يريدون، وأن يحددوا الخيرية لدين رسول الله بحسب ما هم يريدون. قوالب عندهم. فهذا هو الواقع. نقطة القوة عند مراجع الشيعة هو جهل الشيعة، فإن المرجعية وإن المؤسسة الدينية الشيعية الرسمية تستر عيوبها وعيها وجهلها وابتعادها عن أهل البيت بجهل الشيعة. فهذا هو الغطاء الذي يتغطون به. مشكلة كبيرة. عن أي شيء نتحدث؟